كيفاش قلت لي؟ Donc توا باش نبداو نتستيو notre premier Kahoot. شنو هو ال Kahoot اللي باش نخدموه؟ OK، باش نعمل كلاسيك. دخلتوا على kahoot.it ولا؟ دخلنا، طلب منا كود. اي، الناس الكل تكتب الكود هذايا 837622 كيما هو وتعمل enter. يعني الكود هذا باش تكتبوا لنا. اكتب اكتب. C'est bon، كتبتوا الكود؟ لطيفة مرحبا. لا لطيفة لطيفة. أمس ننزل على sign up ولا على news؟ لا لا لا، لنا يا هندا، هنا مش تكتب الكود، تعمل enter هكا هو. رايا مرحبا. ايوا نكتبوا الكود، ما عرفتش فيه. هو تكتب، وصل تبعني في ال écran kahoot.it، هز لهنا الكود تكتبوا لنا game pin. Point i، معناتها نزيد point i. kahoot.it. اه it. تنحي الكلب. C'est bon. Avec là, là aussi. Donc normalement يبداو تلامذتك داخلين كيف ما هكا، تستنى حتى la liste الكل تكتب. اه صحيح. C'est bon. فدوى ثانية. 8 3. 7. 8 7. 2 2. عاود لنا الكود أنس. 8 هكا affiché في l'écran، 837622. باهي. اللي كتب الاسم في بلاصة الاسم كتب الكود. انا غلطت. هندا لا، هندا لا. انا فدوى غلطت. كيفاش نصلحها؟ انا في اسامينا سالش. كيفاش نصلحها يا انس؟ عاود ادخل، ما عندكش. OK، نعاود ندخل. OK، لحظة بركة. احنا قداش في ال réunion؟ 1 2 7، donc ناقص لي واحد، ناقص سونيا. هيا سونيا. نزلتني خاطر على التليفون نسمع فيك في نفس الوقت، نرجع لقيته تفسخ، نعاود ندخل. استني، مش مشكل. نكتب لكم الكود في الشات يا سونيا نكتب. C'est bon، انا صلحت راني. مريقل يا فدوى، شوفي. OK. kahoot.tn هكا؟ اي. لا لا، point it، point it، i t. Point i. I i t، i t كيما ايطالي، i t. شو طلعت لي؟ Kahoot jeux vidéo، طلعت لي Kahoot jeux vidéo. Non non، kahoot.it، ما لازمش تكتب معها حاجة اخرى، راه kahoot.it، لا w لا حتى شيء. انا باش نكتبها لكم في الشات في ال Teams. ها هو kahoot.it. ريحان. فما .it create و .it inscription. ما تلوش في ال recherche، اكتب في ال barre d'adresse طول، ما تلوش في ال recherche، ما تعملش recherche في ال barre d'adresse، اكتب هكاك طول هكاك. تبع فيها في ال écran. ما نجمش نتبعك بال écran خاطر اني l'écran حاله توا ال Kahoot نلوج عليه. معناها يا نتبعك انت بال écran يا نحل الجوجل، خاطر على التليفون نخدم. إيه، انت في جوجل تكتب في ال barre d'adresse، ما تعملش recherche، اكتب Kahoot، kahoot.it. C'est bon؟ باش تطلع بالكل. تبع معنا في هذايا، نعاودوا نخدموها مسالش. طلعت لي المرة الاولى ومن بعد اني تسكر كل شيء، هكا عاودت رجعت طلعوا لي challenge Kahoot TN، ما باش تطلع نحطها باش تطلع. إيه، ثانية تبعنا في ال écran في كيفاش الخدمة، ومن بعد نعمل مازال مش نخدموا Kahoot اخر، خاطر واحد اخر وواحد اخر déjà حاضرين، معناها باش نتسكت بيهم، فهمت؟ ارجع معاك في الكيسة. ثانية. Oui. تبع معنا oui. في Teams نبداو. هاني نتبع فيكم، هاي حد نتبع فيكم وفي نفس الوقت نلوج على نحاول باش ندخل مع التلفون. اي مش مشكل. Donc انا تو باش نعمل start the game، يعني انا حطيت deux questions كهو، نجم نعمل اكثر من question، نجم نعمل les questions اللي نحب عليهم. Comment s'appelle mon collège؟ هذايا السؤال الاول. انا وين نقري معناها؟ Collège فارابي، collège علي بالهوان، collège نورين، collège طاهر حداد. مش تكليفي انت على الاحمر ولا الاصفر ولا الازرق ولا الاخضر، يعني الاجابة اللي تتصورها صحيحه. نحكي على ال collège نتاعي، راهو عندكم وقت باش يوفى. Voilà، اللي فات عليه الوقت ما خلطش باش يجاوب، شفتوها؟ Donc عندي deux bonnes réponses وعندي une réponse غالطه وزوز ما جاوبوش، يعني اللي الموجودين ستة هما. Donc عندي 3 participants جاوبوا و 3 participants ما جاوبوش. باش نتعدى للسؤال اللي من بعد، انا قبل ما نتعدى Kahoot يعطيني ال résultat، يعني اللي جاوبوا قداش ولا عندهم score. احلام هي en tête de liste خاطر قبل حذامي، donc يتحسب الوقت ال temps de réponse، اللي يجاوب اسرع يتحسب له بونوس، واللي يجاوب صحيح يتحسب له زاد score نتاعو، واللي يجاوب غلط يقعد له score نتاعو zéro. ونتعداو للسؤال اللي من بعد، true or false question. هذوما زوز انواع نتاع الاسئلة اللي free في Kahoot. Il se trouve à Monastir، نحكي على ال collège toujours. True or false؟ صحيح true، false غلط. ليك على البلاصة تصورها. انا جملة، شنو السؤال؟ في موجود في ال collège نتاعي، انا قريت فيه اني في مستي oui ou non. في سوسة موجود. Voilà، donc عندي ثلاثة اجابات صحاح وعندي اجابه غلطه وعندي اجابه ناقصه. On voit ال résultat. توا كملت، انا عملت زوج اسئلة، مش عمل لي بوديوم. شكون في troisième position؟ فدوى فيك الصحة. Deuxième position حذامي، وال première position ال vainqueur شكونو؟ احلام. احلام، voilà، très bien répondu. معانا لطيفة وقريب. L'ambiance شنو ولا؟ توا نرجع لل interface تاعي. Je vais quitter Kahoot هذايا. هنا بالطبيعة les images personnalisées وال texte personnalisé وال quiz personnalisé، كل شيء personnalisé. نمشي لل home. Donc انت l'ambiance هذيا مش تسالوا اي نوع نتاع معناتها discipline تقري فيها، مهما كانت ال discipline اللي انت تقري فيها. التلميذ بيا لل révision. Exactement، انت باش تعمل évaluation récap في اخر الحصة تشوفهم فهموا ولا لا، والا مش تقول لهم راني début séance prochaine باش نشوفكم est-ce que راجعتوا ولا كذا. في عوض ما تقعد تسال معناتها verbalement، نجموا يخدموا حتى deux par téléphone، تنجم تخليهم في الفترة هذيك يمدوا التليفون. الانترنت normalement مسيبه، اذا كان موجودة في المؤسسات التربوية راهي مسيبه عند الناس الكل. في درجه. زمان تعمل تقييم نتاع حصتك وانتم عاملين جو، معناها حتى اللي ما على بالوش بال matière يولي intéressé، يولي يتبعك. هيا باش نعاودوا Kahoot اخر. فما compétition واسهل مثلا، خاطر احنا خاصة في ال grammaire نعملوا ال PowerPoint، ال quiz، اللعبة هذيك والا loto ولا حاجه، مش يجاوبوا بالصحيح والا بالغلط، فهمت؟ تولي هكا اسهل وقسم كامل تنجم تراقبوا اللي هو جاوب ولا ما جاوبش. Voilà، وزيد حكاية اخرى، اذا كان انت مش تولي تخدم مع تلامذتك Teams، معناها des cours en ligne، مش تعمل لهم consolidation على الخدمة اللي في ال classe، كي تحب تولي l'évaluation تعمل حتى à distance، كل واحد في داره يحل على روحه كيما احنا توا عاملين بالضبط. Donc quel que soit شنو هي الوضعيه، في club ولا في ال classe والا مش تعمل cours à distance، الكل كيف كيف. مش نعملوا واحدة تجربه اخرى. سونيا، حاول تكون معنا المرة هذه. حاولت اوزع، حطيت 8 3 7 6 22 game pin، طلعت لي. لا، توا باش نبدلوا ال PIN واحد اخر توا. ما انا نمشيو على نفسه. Kahoot واحد اخر. اي لا لا، اي لا لا، اللي عملناه بكري ça y est خرجنا من. لا لا، ما تسكرش، ما تسكرش. شنو على الكيت على دخلتوا انتوما؟ اي، عاود انزل. Point it، اي. اي، it من جديد كالعاده، يطلع لك كيما هكا بالضبط. ها باش نعطيك ال code PIN، ها باش نعطيك ال code PIN. يطلع، يعمل لي génération وحده وحده، هو في كل مرة نلعب يطلع لي code PIN من عنده. هذا هو 16 25 8. هاي نستنى فيك. قداش؟ 16 25 8. 25 8. انا نتبع فيك راني خاطر بالصوت، اذا باش نرجع تتفسخ. شيء. 16 25 8 4 4. نعملوا entrée. انت. طلعت لي nickname، نحط اسمي. اي، اسمك. تنجم هنا تحط اسم حتى au pif. Bon، احنا توا ما احناش، مثلا انت بتعمل un cours en ligne open سونيا، يعني مش تعمل، نجم حتى داخلين يدخل، مش ضروري يحط اسمه. You are in. اسم برك ما تنجمش تعمل. شكون ناقص معنا؟ احلام، احلام. معاكم ام سلمى. دخلت علينا؟ اي. تفضلي. C'est bon. نجمو نبدلو الموسيقى على فكرة. نجم ناخذ نوع. Bon، avec الانترنت بالطبيعة تاخذ شوية décalage، نستناوها شوية ومن بعد تولي تخدم. على كل حال نعملو start. هذا العنوان نتاع ال Kahoot، شنو حطيتو؟ Informatique. باش نسالكم des questions على l'informatique. Informatique, c'est quoi l'informatique؟ C'est le développement personnel, c'est un appareil, un logiciel, c'est la science du traitement automatique de l'informatique. لازمك تجاوب كل قدام الالوان اللي يعني طلعوا لي quatre carreaux. شنو هذا carreau طلع؟ اي، تجاوب. في الوقت عندي خمسة أجوبة، donc زوز ما جاوبوش والبقية. ما فهمتش وين نجاوب، ما فهمتش. L'écran فيه ثلاثة أربع couleur ات. أربع ألوان، ريت الأربع ألوان هكوما. أنت خاطر سونيا هذه ولا؟ أنت خاطر تتبع، أي، أنت خاطر تتبع في التليفون وماكش تشوف فينا احنا في ال partage. علاش قلت التليفون لازم يكون à côté؟ خاطر لازمك تشوف l'écran نتاعي باش تقرا السؤال، والسؤال حسب اللي باش تجاوب، فهمت؟ ما يطلعلكش عندك انت السؤال مكتوب، يطلع لك كان الالوان هكا. طلعت لي الالوان هكا هو. اي، donc انت تنجم تجاوب au pif، مش مشكله توا، juste انت باش تجربوا برك. نعمل next، نشوف شكون اللي جاوب وكذا. حلامي la première، bravo. لطيفه، احلام ex æquo، فدوى اي هندا، bravo. Donc اللي جاوبوا صحيح، برافو. نتعداو next، 2 of 3، يعني عندي سؤال الثاني في quiz نتاع ثلاثة أسئلة. Un ordinateur, c'est une science, c'est un appareil électronique, c'est une machine automatique. تبعني يا سوني أو بالصوت. Donc الحمراء c'est une science، الصفراء c'est un appareil électronique، الزرقاء c'est une machine automatique، الخضراء c'est un programme. Un ordinateur, c'est quoi؟ الصوت يتقطع بالكل، الصوت يتقطع، مش اسمع في حد شيء. سامحني أنسي، عايش أختي، كيفاش نجم نجاوب؟ كيفاش؟ سامحني؟ سمعتك؟ كيفاش نجم نجاوب؟ تختار la couleur، حسب la couleur. تقرا من عند l'écran ولا من عندي من ال partage؟ تقرا من عندي السؤال، تقراه من عندي، فهمت؟ وحسب la couleur، donc انا كتبت الحمراء c'est une science، الصفراء c'est un appareil électronique، الزرقاء c'est une machine automatique، c'est la bonne réponse. Donc لازم تاخذ زرقاء انت في الحاله هذه. انا chaque fois نحطها في لون مختلف، معناها c'est un programme، في خاطر c'est une réponse qui est fausse، معناها ما il faut pas la choisir. انت عندك انت في التليفون يطلع لك كان les carreaux، les rectangles هكوما، احمر، اصفر، اخضر، ازرق، هكا يطلع لك. la couleur نعملوا ننزلوا عليهم كي يطلعوا ننزلوا عليهم؟ اي، تنزل عليهم، اي، تنزل عليهم. قعدت نغزر لهم، مازلت مش فاهمه شنو. اي، عادي عادي، مسج. On passe à la question suivante. On a trois questions في ال quiz هذايا، la dernière تاع نشوفوا شكون le premier. فدوى، bravo، la première. لطيفة un second. Ahlem ensuite, Hademi et Henda. Bravo à toutes. On passe à la troisième question. 3 of 3, Internet, c'est. C'est quoi Internet؟ Alors, الحمراء, c'est un programme. الصفراء, c'est un réseau local. الزرقاء, c'est un appareil. الخضراء, c'est le réseau des réseaux. Donc, تجاوب خير ما تجاوبش. وعندي seconde قريب يوفاو، 2، 1، 0. هاي اللي ما جاوبش توا ما عادش فما شفتوه. بعد خاطر ما نرجع اني لما انتم كملتوا. اي، هو لهنا le temps نجم نتحكموا فيه، معناها على حسب ال difficulté نتاع السؤال نجم نحط معناتها الوقت كيف ما يناسب نوعية السؤال. كان يتطلب، نعرفوا يتطلب التلامذة التركيز أكثر، نعطيهم وقت أكثر. إذا كان هو نتاع rapidité، vraiment لازم يطلعها فيسع، ما لازمش يغلط فيها، alors نحط وقت اقل. كل سؤال وتنجم تتصرف فيه وحده، فهمت؟ Donc نشوفوا ال résultat final توا، خاطر هذا البوديوم نتاع ال quiz ولا نتاع ال Kahoot informatique. احلام en troisième position، bravo. لطيفة en deuxième position، bravo. Première position, c'est Fadwa. Bravo Fadwa. Félicitations. Voilà. عندنا une deuxième gagnante. Bravo. Donc, شوفوا l'ambiance. سونيا دوبلت. سونيا دوبلت. شفتوا l'ambiance اللي مش تدخلوا فيها تلامذتكم، يعني بالصيف عليه المعلومه مش تدخلوا المخ، معناها فماش كلام، ما حبش في التفسير يكبتها، في اللعبه لهنا باش يكبتها بالصيف عليه. باهي، هنا توا باش نشوفوا كيفاش نصنع Kahoot وكيفاش وشنو هما les possibilités باش نجم نعمل Kahoot زاده بال Kahoot اللي باش نصنع. Donc عندي لهنا share كان نحب نبارتاجي، نشوفوها بعد، وعندنا لهنا create. هذوما الحاجتين اللي اهم حاجه باش نمشيو لهم، معناها create new Kahoot، create. Alors لهنا هذايا premium، هذايا معناتها يتشرى، هذايا زاد كيف كيف. Bon، فما هذوما ال template، هذا اللي جربته بكري. كيفاش get to know your teacher، teach. انا اللي استعملتها يعني وقت استعملت باش يعرف بال collège، بعد ما يعرف بال teacher عملت يعرف بال collège. خديت ال template هذايا. Donc هذوما des exemples حاضرين، تنجم كيما في Powtoon، يعني كيف الموديل تبع عليه. Mais sinon الاخرين ما تنجمش تستعملهم خاطرهم يطلبوا منك abonnement وفلوس وكل شيء. Donc احنا نعملوا new Kahoot create، خلينا في ال gratis خير لنا. عندي لهنا كيف slide نتاع ال PowerPoint، quiz 1، يعني ال fenêtre الاولى، السؤال الاول. هنا عندي enter Kahoot title، يعني هنا باش نعمل العنوان نتاع ال Kahoot. يا هند، توا انت باش تصنع لنا ال Kahoot بحاجات نتاع عربيه، باش ما تقولوش كل شيء en français. اعطيني اي حاجة معناها مش تسالنا فيها، كيما المحور الصغير، اما ثلاثة اسئلة نقولوا، ما نكثروش باش الوقت خاطر. على شنو نعملوا ال Kahoot هذا ترى؟ سونيا وهند، عربي. هند كانت تونس جميلة. على مشروع محور ولا؟ اي، تونس جميله، تونس جميلة كالعاده. هكا تونس جميلة هند. عملنا بيان شعب. مشروع الثقافة والترفيه برا. ها نحط ثقافة وترفيه هند. أسئلة ثقافية كيكا صعبونا شوية. فيها قلت لها الثقافة والترفيه. اسمع. ثقافة والترفيه، نعم. مش الجملة الاسمية خير، طيحلوا فيها الجماعة. ما هو تصعب لهم، خلي لهم connaissances générales. خلينا connaissances générales. هنا عندك description، تنجم تعمل معناتها تقدم المحور شنو، على شنو يحكي et cetera. تختار la langue en français والا تحب langue اخرى، تنجم تختار langue من هنا، فهمت؟ Sinon visibilité تحط only you، اذا كان انت باش تعمل Kahoot تحضروا مش باش تستعملوا توا، تحطوا visibility only you، والا تحط everyone، يعني الناس الكل تنجم تشوفوا. هنا lobby music، تنجم لهنا تختار ال music اللي مش تكون مع ال Kahoot، اللي مش تكون مع ال quiz هذا بالذات، يعني مع السؤال. تنجم تعمل غنية مع كل سؤال مختلف، يعني نجربوا، جرب تسمعها، جربها لهنا فهمت كيفاش؟ تنجم كل سؤال تعمل معناها، فهمت كيفاش؟ فما ال possibilité. يعني هذا من اللي يبدا السؤال والا كي يجاوبوا معناها؟ لا، مازلنا احنا هذايا كيما نقولوا البارامتر نتاع ال Kahoot كله. ال Kahoot كله مازلنا بديناش فيه احنا. Kahoot سميناه، عطيناه اسم هكا هاو، اختارنا ال langue نتاعو كيفاش باش يكون l'affichage. نجم bon العربية ظهر لي ما يعطيكش l'interface en arabe، mais تنجم انت تكتب بالعربية معناها. هاي ترى كي نحطوا عربية نعمل done، نجم تكتب بالعربيه. شفت لهنا ال clavier تبدل لي عربيه، juste ال clavier تبدل لي عربيه، mais l'interface تقعد هي هي ما تتبدلش. باهي، هنا السؤال الاول هي تاع العربيه. اعطوني السؤال الاول شنو هو؟ عرفت باش نسال؟ من كاتب الأجنحة المتكسرة؟ هو كاتب الأجنحة المتكسرة، voilà. وتمشي لهنا تلوج upload image ولا image library، يعني تاخذ حاجة موجودة عندك في l'ordinateur، والا تمشي تجيب من library. هو يعطيك لهنا library animal business arts، يعطيك هنا variété. ملقاوش حاجة فيها كتاب لازم ناخذ. مش بالضرورة مثلا توري الغلاف نتاعو الكتاب ولا حاجه. لا، ها قلت لك هذيك انت تحب تحط، فهمت؟ اني تو باش ما نقعدش نلوج، معناها باش ما نقعدش نلوج على تصوير الكتاب، باش نحطها اي حاجة برا، مش من عنده هو، معناها من عند Kahoot. OK، من بعد نجي لهنا الاجوبة شنو الممكن ترى؟ شو نكتب؟ معناها نحطوا حط معناها نخلبزوا، نحطوا منهم واحد منهم هو. واحد صحيح. اربع اقتراحات، واحد صحيح. فهمت. اعطيني. حط نجيب محفوظ. ميخائيل نعيمة، جبران خليل نعيمة، هكاك نجيب محفوظ. هاي. ثلاثة سمينا. جبران خليل. توفيق الحكيم. جبران وتوفيق الحكيم. Bon au pif انا حطيت ما اخترتش الالوان باختيار. محلاه الفازة. اي الحكيم. باهي وهنا يقعد يستنى فيك باش تقول له انا هي la bonne réponse، انا هي la bonne réponse، هي انا هي la bonne réponse. جبران خليل جبران. جبران خليل جبران. ما شاء الله عليك. لازمني نحط la bonne réponse لهنا باش هو يعرف كيف انت بعد باش تجاوب انا هي la bonne réponse. واضحة الفكرة؟ معناها باش اللي يجاوبوا بالغلط يحطوا وحدهم en catégorie. هذاك باش يعرفها هو الاجابة. Voilà. اذا كان انت باش تعمل فيه سؤال بركة نجم نعمل done، فهمت؟ نجم نعمل done وفات الحكاية. كان نحب نزيد سؤال نجم نعمل add question، نزيد سؤال اخر، quiz اخر لهنا. شفت كيفاش؟ مازلت لنا ما كملتش، عندي حاجة اخرى باش نكملها. هنا عندي single select والا multiple select، شفتوها؟ يعني في ال quiz ساعات نجم نعمل معناها نفس السؤال عنده زوز اجوبه مناسبة. هذه في ال premium في ال version payante ما تتعطاش، يعني يلزمك عندك سؤال واجابه واحدة للسؤال نتاعك، ما يعطيها لكش. Donc خلينا في single select. Sinon عندك ال nombre de points، ال barème شنو هو؟ يعني ندرا الاجابة على السؤال تستحق 2000، تستحق 1000 والا juste المعلومة وكهو 0 point. يعني انت مش تعمل، مش تشوف تعمل احصاء تلامذتك كيفاش الخدمة نتاعهم كيفاش كانت، فهمت؟ Donc حسب السؤال انت تشوف est-ce que هو يستحق note قوية والا لا. Donc هذه زاد تنجم تتصرف فيها. بالطبيعة ال chronomètre هو par défaut يحط لي 20 secondes، كي نكليك عليه يعطيني من 5 حتى 240. Donc à vous de voir. كان حطيت 5 تولي 5 تمشي 5، حطيت 60 تمشي 60، يقعد يستنى يحسب لك بالسكونده بالسكونده حتى لين انت تكمل. Donc à vous de voir d'estimer le temps nécessaire، مش لازم تعطيه اكثر من الحساب. نمشي نعمل مليون Exactly. نجم لهنا ريت ال quiz عندك زوز deux possibilités نتاع ال quiz، يا اما quiz 4 réponses يا اما true or false question، يعني vrai faux. عطينا حاجة vrai ou faux. هاي هاي عربية. الو الو. شدني صحيح العربية. ايه مش اعطيها الجملة الاسمية هند برا، حط الجملة. حط الحيوان، كتاب الحيوان للجاحظ ولا لابن المقفى؟ كتاب الحيوان. الجاحظ والا ابن المقفى؟ True or false مش نكتب حبيبي en clair حبيبي True ولا false. اي مش تكتب سكتوا العربي وكتبوا اللغة يا anglais حضارية ترى Anglais مولي تيرير يعرفوه. اسم بارك شفتوها لهنا ولا هنا؟ شفتوها لهنا save to my draft. اسم واحد يجي. اي اسم واحد لكن مش يحط true ولا false. اي هي true ولا false؟ شنو هو true؟ هي قد الزوج، هي قد الزوج. نحط true راني مازلت نصنع، اني مازلت نصنع في ال quiz نتاعي. Donc لازم نحطوا الاجابة. شفت هنا نجم نجيب تصويره من عندي. Voilà. انا مش باش نجيب تصويره كيف كيف يعني الوقت. تنجم يا أنس تنجم الكاتب وتلوج على شكون هو معناه. كيفاش؟ بالعكس تقلب تعطي تصويرة الجاحظ وتقول شكون هو الكتاب. شكون الكتاب؟ نرجعوا للموديل الاخر مش true or false ولي. فهمت شنو هو؟ فهمت الفكرة شنو هي؟ عندي انواع سؤال انكاري معناه. باش هو يجاوبك صحيح ولا غلط. ايه فهمتك. Voilà هذه true. Voilà هذه تو ريت هنا يقول لي save to my drafts. اذا كان saved هذه تتعمل automatiquement مش انا اللي قاعدة نعمل فيها. Donc ça y est راهو l'enregistrement تاع les modifications صاروا، وكالعادة نتفقد ال time limits نتاعي، ال points نتاعي. Normalement هذا هو المطلوب، ما فماش حاجة اخرى. الصوت déjà خدرناه من الاول من احنا داخلين. هنا عندك preview وعندك done، يعني باللي باش تعمل حسابك انت نجم تعمل des erreurs. Donc تعمل preview باش تشوف est-ce que كيفاش تجاوب ال temps d'attente اللي حطيته يكفي والا اكثر من اللازم. ساعات، فهمت كيفاش؟ ساعات تحط وقت اكثر من اللازم، السؤال ما يستحقش، donc تولي تطيح، فهمت كيفاش؟ تعمل preview باش تقيس الدنيا كيفاش تشوفها، فهمت؟ اذا كان done، c'est done. يا أنس. Yes. تنجم تربطه بالجوجل مثلا، انت مش متاكد من الاجابة ما تعرفهاش، ومعناها تحط الاجابة غالطه وهو يصلح لك automatiquement؟ لا لا. لو انت عندك الاسئلة الاجابات انت حاضره. وقتها انت ادخل على جوجل، اعمل recherche نتاعك قبل ما تكتب. هذه enseignant élève، l'enseignant يعمل recherche نتاعو ويحضر اسئلته واجوبته واموره واضحه، juste هو باش يستعمل l'outil باش يوصل للتلميذ. احنا حاجتنا نوصل للتلميذ بطريقة ludique، هذا l'objectif يعني، واحنا نلعب واحنا عاملين bonne ambiance. يعني مش معناها التلميذ يقعد يلوج، يعني قصدي التلميذ يبدا يلوج، معناها يبدا متبرانشي على الجوجل زاد هو. لا، ما il n'a pas le temps. هو ريت انت تو تقول له مش تعملوا Kahoot، حل kahoot.it، تحط ال code، ça y est، ما عندوش وقت باش يلوج، وعندك 20 secondes باش يلوج. فهمت. ما تنجمش، فهمت؟ واذا كان هو عنده كان التليفون قدامه، وانت الكود مثلا في ال classe، ال code مش تكتبه له في التابلو، وعنده كان التليفون، تشوف انت بكري سونيا ما نجمت تشوف كان حاجة واحده، يا اما تبع ال partage d'écran يا اما تبع ال jeu، ما تنجمش تبع الاثنين. Donc obligé عليه يركز مع السؤال، اصلا الوقت ما يزيهش باش يركز في حاجتين. Donc هنا عندك la possibilité، voilà la possibilité نتاع test this Kahoot، باش تعمل كيف preview باش تستي، play now وتمشي directement تلعب كيما كنا نلعبوا بكري احنا، والا share with others. هنا تنجم تعمل share، يعني نجم انا نعمل Kahoot ونبعثه لشكون، نبعثه لشكون par Facebook، نبعثه لشكون par tweet، par pin، par Teams، par Google Classroom، par email، etc. يعني tous les moyens sont possibles. يعطيني ال link هذيا، باش نعمل انا copie توا باش نحطها لكم في الشات نتاع Teams، باش من بعد تنجموا انتوما تدخلوا ال Kahoot اللي عملناه توا وتلعبوا به مع اللي تحبوا. حاضر، يعني partager ما بيناتنا. هنا شكون عنده ميكرو يسكروا بالله. هذاك اش حبيت نسالك انس، معناها نجم انا نحضر Kahoot ونبعثه لهم يخدموه في اي وقت، مش لازم نكون انا معاهم معناها en ligne وقتها معاهم؟ لا لا لا، مش هكاك. انت مش تبعث Kahoot questionnaire يتلعب كيما لعبناه مع بعضنا، ما يتلعبش autrement. انا يلزمني موجوده. En direct، لا ماهوش formulaire، لا. انت c'est un outil، هي لعبه مش تحضرها وتستعملها في وقت معين، فهمت؟ مثلا كي باش نعمل نمشي ل Microsoft Teams مثلا، déjà باش ندخل من Teams باش نوريكم حاجه، déjà باش نعمل formation ان شاء الله على Teams كيفاش. اي انس. Oui فدوى. تو انا مثلا باش نحضر Kahoot نتاعي في الدار، باش نمشي لل classe باش نحلو، وقتها نسجلوا هكا هو في ال classe نعملوا وقت نحط en exécution. انت كي تحطوا اي وقت اللي تحب تدخل وتعمل play، يدخل en mode exécution وتعمل exécution قد ما تحب، le nombre de fois اللي تحب عليه. فهمتك، juste في الدار تعملوا ال création تاعو هكا هو. هكا هو. OK. شفت لهنا يهزني partager dans Microsoft Teams. انا déjà connectée لل compte تربيه يلزمك تكون والا éducation. Partager dans un canal يقول لك، والا مش تستعملوا comme un devoir، تنجم انت تستعملوا comme un devoir. هذايا مش نعملوها ان شاء الله في formation تاع Teams خاصة ب Teams. هنا مش je vais le partager فين؟ في canal والا équipe معين. انا عندي computing online، هي هذه computing online، مش نوريها لكم بعد. Formation Kahoot سميتها في computing online courses في ال Teams team نتاعي، computing online courses. عملت canal سميته formation Kahoot، حطيت فيه les Kahoot اللي كنت نوريكم فيهم بكري. باش نعمل partager. باش نوريكم توا من Teams كيفاش نجموا نشوفوها. باش ندخل على Teams توا، وانا مش نلعب، باش ندخل نلعب طول خاطر دان. باش نمشي ل Teams توا، تشوفوا فيها Teams. باش نمشي ل Teams، يعني les équipes نتاعي، يعني les équipes اللي عملت لهم création. بالطبيعة راهي ال fonctionnalité هذه كما قلت لكم راهو كان مع ال compte تربيه تخدم، ما تخدمش مع ال free. يعني انت كي تدخل بجوجل ما تمشي لكش. هنا les Kahoot اللي عملت لهم partage، نمشي عملت lien سميتو Kahoot. Voilà، هذوما هما، voilà، في l'équipe نتاعي هما les Kahoot اللي بارتاجيتهم. هذا ال Kahoot اللي نتاع ال collège. هذا Kahoot خدمته بكري مع النادي تلاميذ القرن 21 بال Scratch Junior، وهذا اللي خدمته معاكم توا. شفت بارتاجيتو، اش معناتها بارتاجيتو؟ معناها توا كيف ندخل انا باش نعمل درسي بال Teams، نخدم مع تلاميذتي ب Teams، ما نرجعش لجوجل باش نحل ال Kahoot نتاعي، نجم بال lien هذايا directement ناكسيدي لل Kahoot pour faciliter la tâche. فيسع فيسع ما نلقى ال Kahoot نتاعي به، ونجم انا نكون في ال classe هذيا ولا في ال canal هذايا نكون يعني نخدم en collaboration مع d'autres profs، باش هكاكا مثلا نجم نحضر Kahoot وهي ولا هو يحضر Kahoot، on fait l'échange ونستعملوا كل واحد يستعمل ال quiz نتاع الاخر. نرجعوا لل exécution، كيما قلنا نجم نعمل done، خلينا نشوفوها كيما هي. Done، عملت création برا توا، ما عملت حتى شيء اخر. في مش نلقاها ال Kahoot نتاعي، باش نلقاها في my Kahoots، ريتها لهنا my Kahoots. حتى كي نرجع لل home باش نلقاها على اليمين لهنا، توا طلعت لي على اليسار my Kahoots. وعندي les Kahoot اللي صنعتهم الكل موجودين عندي لهنا، واضح؟ نمشي توا لاي Kahoot فيهم في اي وقت نجم نلعب هاللعبة، يعني نجم ندخل نلعب هاللعبة. هذه تلعبت مرتين، هذه تلعبت مرة، هذه تلعبت مرة، ريتها one plays يعني مرة واحدة. وقتاش تلعبت؟ يعني الوقت اللي تلعبت فيه. باهي، نمشيو لل Kahoot هذايا created 6 minutes ago و 0 plays. باهي، كالعادة teach، انتم باش تدخلوا Kahoot point مرة اخرى. باش نتستيو ال game نتاعنا للاخر. نمشي لل classic، ready to join. يعطيك الكود. وعندي لهنا كتبتوها باش نوريهم خاطر نسمعوا بعضنا. عندي لهنا هذه la flèche، نجم نعمل هكا باش نشوف la liste كاملة. إذا برشا تلامذه البلاصة هذه ما تزينيش، نعمل هكا باش نشوف la liste كاملة. نجم زاد نحي هذيا باش هكاكا الاسامي الكل يبانوا لي واضحين. Mais ال code يقعد هو نفسه، شوف ال code juste هنا يطلع اكبر شوية وكهو. يعني تلعبوا ولا؟ برا. يا أنس بربي حبيت نسألك، فيه nombre limité نتاع joueurs ولا حاجة؟ لا ما فيش. معناها يزاد classe كاملة تنجم تدخل، المهم تكون connexion باهية. خدمنا في ال club، خدمنا ب 70 وخدمنا ب 80. هكا هو، معناها العمدة على ال connexion، تبدا connexion باهية تعدي الأمور باهية. اي ناقصين زوز عندها. والله نحب نشارك، ما فهمتش كيفاش خاطر ما خلطش من الاول. شكون ما خلطش من الاول؟ مروه. سامحني مانيش نرى في les participants partager l'écran. مرحبا يا مروه. مروه يا عايش. اسمعني، عندك تليفونك في يدك؟ اي في يدي، اي من قبيلة معاك. اي اكتب في جوجل، ادخل في جوجل اكتب kahoot.it، Kahoot KA، هاي ترى فيها هذه ولا هذه؟ اي. هذيك اكتبها في l'adresse هكا. اي Kahoot jeux vidéo مكتوب عليها. لا لا، حتى شيء يطلع لك هكا ها. Kahoot.it. Kahoot.it، استنى 11 ساعة. باهي. يطلع لك فين تحط الكود هذا برك، ها يقول لك code PIN، give code، give PIN. لحظة télécharge. اي log within Google with Microsoft. يطلبك direct في enter game، هي enter game PIN here يقول لك. لحظة بالله. غريبة، أنا قال لي username والكل، ما حطليش هكا. لا لا، أنت دخلت لل site بيدو، دخلت لل site بيدو لنا معناها. كان تكتب play Kahoot خير، play Kahoot.it. سامحوني بربي. اي c'est bon c'est bon، game PIN و enter. اي ها هو الكود، ادخل اكتب الكود هذاك، بعد اكتب اسمك. باهي. مرحبا يا مروة. شكون قاعد ناقصة؟ ويني فدوى؟ يا فدوى. لا خرجت. لا نعرفش خرج، نعاود نحطو، ما نعرفش خرج لي وحده. خرج. عطينا نعاود. لحظة بركة باش نعاود. نعاود نكتب الكود، انا نكتب فيه 8 3 0 2 3 9 3. Ça va يعني دخلت. مرحبا مريقل. توا ال players الكل موجودين، ال classe الكل كاملة معايا. نعملو start. ثقافة وترفيه هو اسم ال Kahoot نتاعنا. 2 questions are you ready؟ يقول لك quiz 1. أن هو كاتب الأجنحة المتكسرة. هكا تقراها لتلامذتك السؤال. هو شنو؟ تنجم تعاود تقرا من الأجوبة. الأخضر هو. الحمراء نجيب محفوظ، الحمراء نجيب محفوظ. صفراء جبران خليل جبران. زرقاء ميخائيل نعيمة. الخضراء توفيق الحكيم. تدخلوا جبران خليل جبران. 5 أجوبة على 8، donc عندي 3 ما جاوبوش وإلا عندهم إجابات خاطئة. شوفوا شكون. يعطيكم الصحة. حذامي هي الأولى، برافو يا حذامي. بعدها أحلام، لطيفة، فدوى، إيه هندة، سونيا هي أخلط، مروة. faut faire vite يا مروة خاطر الوقت، ما عندنا زوز أسئلة برك احنا في ال Kahoot هذايا، ماهوش برشا. نجم تعمل 5، نجم تعمل 10. جاوبت فما شكون سبقني. كيفاش؟ كيفاش فدوى؟ قالت لي بنتي خسرت، قلت لها فما شكون سبقني. فهمتك. يعني ما نلقاش الوقت. هي true or false question، الحيوان الجاحظ. لازم نرجع. نعم ام لا؟ True or false. شفتوه ال bouton skip هذايا نجم نوقفه. انا كان نرى الناس الكل جاوبت نجم نوقف ونتعدى، يعني skip يعني نتعدى، je passe، نوقف الكرونومتر. خمسة برك جاوبوا. ثريا ويني؟ مش قاعدة معانا تجاوب؟ أحلام معانا؟ شكون اللي مش قاعد يجاوب؟ خمسة برك جاوبوا. انا مانيش قاعدة نجاوب على خاطر كي ندخل الاخرى l'écran تاعك انت تتنحى، ما فهمتش. فهمتك، عاد احنا صنعناه مع بعضنا، دفنينه سوا، احنا عاملينه مع بعضنا. خاطر بالتليفون بركة ما نجموش نرجعوا، احنا نرجعوا وهي توفى. هكا علاش normalement بعد قلت لكم لازم تليفون، لازم ordinateur وتليفون الزوز. المرة الجاي يظهر لي تليفون و ordinateur يكون خير هكا. نعمل get feedback، get feedback يعطيني قداش ال score، يعطيني view report، save results، play again pardon، والا new game. Donc عندي les possibilités هذوما، معناتها حضرت اكثر من Kahoot باش نعمل، يعني الدرس هذاك يستحق اكثر من Kahoot. باش نعمل Kahoot في 10، نعمل Kahoot في 5 و Kahoot في 5 اخرى، كل واحد باش يركز على côté في المحور هذاك، فهمت كيفاش؟ Donc النجم يكونوا complémentaires. Save results باش نجم نستعملها كتقييم، انا نقول لهم التلامذه راهم باش تحسب لكم في ال note هذا، اللي يمشي يجيب فوق كذا مثلا ياخذ بونوس ولا ياخذ note، ولا تحسبوا لهم note، نجم يكون حتى تعتمدوا ك note معناتها d'évaluation. تعمل save results، direct download، ولا save to drive تهزوا لل drive نتاعك، فهمت؟ ولا تعمل view report يعطيك ال rapport يعني en détail نتاع ال résultat نتاع ال Kahoot نتاعك. أنس سامحني، هذه هي اللي عنده note orale، تعرف معناها من غير ما يقعد في ال classe يضيع في الوقت. هي partout، هي partout والله ما يقعدش في الوقت، يضيع في الوقت في ال classe، يحضر des exercices هكا، حتى ال rapport هذاك ينجم يعطيه قداش نجم ينوتيه بالضبط، قداش من اجابه جاوب صحيح. مثلا ينوتي كل question على 2 points. Exactement، انت عندك estimation تاع كل واحد. ايش هاي نقطعوا الجريمة، مش نرقدوا احنا في الصيف، مش مستانسين نرقدوا لنا ونحلوا ال clim ونحطوا عليهم، كنقطعوهم كل مرة نحيو منها شوية ولا ما عادش عم جراي، نرقدوا في السخانه في بيت النوم. عايش ولدي، نعرف ولدي متربي ويسمع الكلام. باهي خويا كلمة. باهي donc في اي وقت نجم نرجع للبوديوم نشوف البوديوم. اذا كان انا مثلا خدمت الحكاية هذه نخدم فيها قداش مرة نحب نعمل لهم هكا كيف ال défi، نجم هذه نعمل capture d'écran نطبعها نعلقها في ال classe، ما نعرفش نوريها لهم من بعد في اخر trimestre نشوفوا شكون اللي حصل ديما ال première position. معناتها نجم نتصرف ن exploiter المعلومة نتاعي كيف ما نحب. Donc voilà compétitive تحسها كيفاش compétitive، معناها فما compétition، فما motivation زاد للتلامذه. C'est motivant justement، معناها التلميذ احنا اش حاجتنا نحركوا ال curiosité نتاع التلميذ في انه يحب يلقى la bonne réponse باش يتعلم. هذا هو l'objectif اللي نخدموا عليه في ال pédagogie active. يعني يلزمك تزرع حاجة في الصغير ولا في التلميذ باش هو يولي يحب يجاوب صحيح، donc يطلب المعلومة ويلوج على المعلومة الصحيحة. هذا هو، مش يقعد يتبع فيك passivement، يولي actif، يعني يولي يلوج هو خاطر هو حاجته، يعني par besoin. Voilà donc je vous laisse le soin باش تزيدوا تكتشفوا l'interface. ال Kahoot هذيا My Kahoots، هذيا My Kahoots، هذيا ال rapport upgrade معروفة. هنا ال profil و settings و change password وغيره وغيره وغيره. ال sign out باش تخرج. Help لهنا to ask questions، في اي وقت ال Kahoot اللي تصنعوا تنجم تعاودوا. هذايا access team space، c'est une fonctionnalité qui est pro، يعني upgrade to pro ما تمشيش. Favorites تنجم انت تحط ال Kahoot في ال favoris. لهنا يبدا عندك مثلا 100 Kahoot انت avec le temps يتلموا لك، يبدا عندك des Kahoot هكا معينين ديما تعرف روحك باش ترجع لهم، تحطهم في ال favoris كيما نعملوا في ال navigateur باش تسهل ال recherche نتاعك. فما تقعد انت في ال liste هذه نتاع My. ال Kahoot vous parcourez liste طويلة برشا، تمشي كان ال favorites اللي مش تلقى فيها le plus important. My drafts هذيا حاجة كيف ال brouillon بالضبط. كان ماشي بكري هو يعمل في ال save as draft حتى لين تعمل done، هو يعمل كيف في l'enregistrement provisoire حتى لين انت تعمل done باش هو يسجلها في ال my Kahoot. Donc هنا pratiquement ما تلقاش حتى شيء على خاطر كلهم معناتها كيما نقولوا en cours d'exécution. هذه مازالت en cours de création، ما كملتش قصيت الخدمه، نخليها في ال draft وبعد نرجع لها نكملها مثلا. فهمت كيفاش؟ Voilà، هذا هو، هذا travail d'équipe. قلنا ما تخدمش access TeamSpace و les rapports نتاعي نتاع les Kahoot نتاعي. Voilà، اليوم شفنا un autre outil d'évaluation اللي نجمو نستعملوه في ال cours نتاعنا. Donc احنا في l'enseignement ما نخدموش كان على comment donner l'information، comment faire passer l'information، خاطر نجم تكون انت هذا l'essentiel، هذا l'essentiel، هذا اللي يهم اكثر من حتى المعلومة في حد ذاتها، انك تطبقها. اي، معناها تنجم تكون انت اروع استاذ في الدنيا وتستعمل في احسن حاجات والكل، mais on ne peut jamais garantir l'attention تاع التلميذ تكون معاك 100% ديما. كيفاش مش نوصلوا ان نتاكدوا؟ وهذه حاجة نجم نعملوها حتى لرواحنا، راهو حتى الواحد كي يبدا يعمل في formation انت بيدك تنجم تعملها حتى لروحك، تشوف روحك فهمت ولا ما فهمتش.